دعا البنك اللبناني الفرنسي وشركة الطيران الفرنسية لمؤتمر صحفي تم الإعلان من خلاله على الشراكة الجديدة اللي بتجمع بيناتهم.